بعدنا بفقرة قرأت سمعت شاهدت، وقرأت هذا الأسبوع قصيدة للكاتبة الرائعة رودينا الفيلالي بعنوان أحبك ولكن. رودينا الفيلالي شاعرة ليبية من مواليد طرابلس، ولدت في عام 1981، بكالوريوس علوم سياسية. انتقلت من بلد إلى بلد مع والدها مصطفى الفيلالي بحكم منصبه الدبلوماسي. تمتاز الفيلالي بجرأتها في الطرح. القصيدة تقول كلماتها: همسك يغريني، همسك يغريني حتى نفسي يمسيني، همسك يغريني حتى نفسي ينسيني. خدني، خدني بين ذراعيك في حضنك آويني. نظراتك تأخذني، تقتلني، تحييني، وأناملك إن لملمت شعري ترميني. أدوب حبيبي، أدوب إن قلت طفلتي ضميني، وأرتعد هياما إن لامس إصبعك جبيني. أنت مولدي وفنائي، تارة والدي وأخرى جنيني. مزقت هويتي، أطفأت في عينيك سنيني. أيا من يسري كالعطر في بساتيني، أيا من يلفني بين ذراعيه كما يلف الشدى ثنايا الرياحين. ظمآنة أنا، ظمآنة أنا، سألتك بالله أن ترويني. فحبك مارد يعلي في شراييني، فحبك مارد يغلي في شراييني. من ينقذني منك؟ أيا من يحترف طقوس المساكين، يهوى الجمال كما تهوى النساء تغيير الفساتين. لا تقل حبيبتي سامحيني، هيا حبيبتي فقلبك يناديني. وإن كررتها بعينيك اذبحيني. كفاك توسلا، كفاك توسلا، فبحة صوتك تبكيني، وانهزامك يضعفني، فأسلم نفسي ومن منك يحميني. وإن سامحتك عاد صوتك كاذب الرنين، وعادت أكاذيبك البيضاء وشقاوة المجانين. ويلي منك، ويلي منك، فأنت دائي، دوائي، ملاكي وآخر الشياطين.